كما تشوفوا عندي هنا الاخوة، راني كونيكتيت الريسيفر ديالي. كما تشوفوا في الريسيفر ديال فلاي سكاي اكس 6 بي. درت لكم عليه كيفاه كونيكتيو مع جهاز التحكم ديالكم. كما تشوفوا عندي هنايا فيديو تاني اخر الاخوة راح نوريكم ان شاء الله كيفاه تخدموا باتري. على بالي لي بي لي موتو رابيد وما يعيشوش، و اون بليس ما همش ريشارجابل، تخدموا باتري ريشارجابل. كما تشوفوا راح ندير لكم فيديو كيفاه تخدموهم. كما تشوفوا عندي هنايا شغل لي دراد شغل فوايو روج معناه راهم كونيكتي. كما تشوفوا عندي هنايا في الترانسميتر راه يوري الاشاره بلي راهم كونيكتي. وكما تشوفوا عندي هنا في البيسه الاخوه راه كونيكتي، وجد يقرا السينيال ديال بي بي ام. راه كونيكتيتو عندي هنايا في البي بي ام، تستخدم بي بي ام. المهم اول حاجه باش تكاليبري راديو ديالك، اول حاجه اوبليغاتوار الاخوه كليك على كاليبرات راديو. اوكي، تزيد اوكي وتبدا لكم. كما تشوفوا عندي تحرك. كما تشوفوا عندي هنا الاخوه تحركوا كل قفالي حتى الماكسيموم ديالهم. كما تشوفوا عندي هنايا في البيسي القفالي مره لازم تحركهم الماكسيموم ديالهم باه تحكم ماكسيموم ديال واسمو. هاي لكم كما تشوفوا عندي هنا الاخوه الماكسيموم ديال السينيال بي دبليو ام ديالهم. هاي لكم كما تشوفوا عندي هنا الاخوه بلا ما نساو القفالي لكم. المشكل ما يحكموش ماكسيموم خاطر كونتين اكتيفي واسمو كما قلت لكم امبارح الميكس. استناو نديزاكتيفيو الميكس باه نحكمو ماكسيموم ديالو. سوت هاي لكم دوكا كما تشوفوا عندي هنا في الصورة نحكم ماكسيموم ديال القفالي. هذه هي كيفاه ديرو كاليبراسيون راديو الاخوة. ولا سي كاليبراسيون الاخوة قدر كما تحبوا تخلوها شغل مانيوالمون. كما تشوفوا عندي تخلوها مانيوالمون كما تحبوا، ولا تخلوها شغل اسمه شغل بسوفتوير. وبسوفتوير الاخوة تجي واعرة شوية، وان شاء الله راح نوريكم كيف تدخلوها في السوفتوير. اول حاجة تكليكيو على كاليبراسيون اي اس سي وتديكونيكتيو. يقول على سبيل المثال بيكس هاوك راه في الدرون ديالكم مونتيتو لي اس سي وكلش وكونفيغوريتو واسمو مونتيتو لي اس سي كونفيغوريتو. اسمحولي كونفيغوريتو واسمو الموتور وان موتور دو وكل المحرك رقم واحد دو كلش. كي نقولو خلاص كونفيغوريتي كل حاجة الإخوة. ثاني حاجة الإخوة باش ديروها شغل نقولو خلاص كلش مونتي. أول حاجة راح نكليكو على البوطو اللي قلت لكم عليه هنايا كاليبريت او اس سي. لازم تنحيو تديبرونشيو الفلايت كونترولر ديالكم واسمو الباتري ديال الدرون لازم ديبرونشي. لازم الفلايت كونترولر يكون طافي. وثاني حاجة لازم واسمو الثراطل ديالكم يكون عالي للفوق. كما تشوفوا عندي هنايا ثراطل يكون عالي للفوق. وثاني حاجة باش ديروها الإخوة كما تشوفوا عندي لازم يكون البوطو ديالكم مونتي. كما تشوفوا عندي هنايا ستناو مونتي. كما تشوفوا عندي هنا الإخوة اسمحوا لي نديكونيكتيه. اسمحوا لي المونتي واسمو البازر هذاك باه يعطي لي كونفيرماسيون ديال الكاليبراسيون او اس سي. راح نديركم مثال برك. كما تشوفوا عندي هنايا هاي ليكم. اول حاجه راح خلاص كليكيت على بوطو راح نديكونيكتيه. كما تشوفوا عندي هنا الاخوه المهم كيشعل الكروج وزرق من البدايه راح يكونفيرمي لك. هاي ليكم كما تشوفوا عندي
راني هكدا دخلت بالمود ديال الكاليبراسيون او اس سي. سمحولي، هايليكم كتسمعوا هاد الصوت ثراطل لازم يكون الاسفل كما تشوفوا عندي هنايا. كي خلص هداك الصوت برك ثراطل يكون للاسفل. المهم يعطيك كونفيرماسيون بلي هاسي، يعطيك واخد 3 نغمات ومن بعد يعطيك 2. هكدا دير كاليبراسيون ديال هاسي ديالك الاخوة. بعد لازم ديكون متنساوش تاني، لازم ديكونيكتيو تريبوتيو وسمو الفلايت كنترولر ديالكم، تعاود كونيكتيوه وخلاص لي هاسي ديالكم الاخوة راهم كاليبريين. فلايت مود الاخوة بلا ما نساو. رجعنا هنا فلايت مود. سمحولي نوريلكم كيفاه دير. قلتلكم الميسيون بلا خليك تستخدم 2 قفالي برك كما تشوفوا عندي هنا في الصورة الميكسس. انا استخرج كما تشوفوا اللي حاب يكوبي هنايا الكونفيغوراسيون لكم تستخدم 2 ميكسس كما تشوفوا عندي هنايا. لكم ميكس رقم 1 نكتيفي تاني ميكس رقم 2 كما تشوفوا عندي هنايا. لكم اكتيفيت الميكسات لي ميكس لكم. سمحوا لي الاخوة نوريكم.